السلام عليكم واسعد الله صباحكم ومساكم اعزائي المتابعين في كل حته وفي كل مكان. تحدي اليوم راح يكون غير، ما يضحك، ما في ضحك، ولكن في اكل وايد، فاحتمال تجوعون بعد الفيديو هذا. 9 pieces. Only nuggets, right? Yes, only no, we will have some fries. 22. All chili sauce, barbecue. Can we have like a mixture of everything? كيف مثل ما انتم شايفين حاليا قاعد نطلب 23 بوكس. 23 صح؟ 22 بوكس من التشيكن ناجتس راح ناكل اليوم. تحدي اكل. اوكي سو 22 pieces of 9 يعني 22 صندوق او صندوق شنو بوكس من التشيكن ناجتس. زين 5 لارج فرايز، 2 دايت بيبسي، 3 لارج بيبسي عاديين. اوكي توتال 25 دينار. يلا done. اوكي very good. Go for done. Please put on the top of your table and someone will deliver your order. اوكي يعني هذا راح نحطه الحين على الطاوله عندنا وراح يوصلون لنا الاكل. اوكي الحين طلبنا وصاعدين فوق على الطاوله. قالوا انهم بيبون طلب. اوكي هنرجع للطاوله الحين. مستعد؟ ابشر بالجنه. ولك ميت يوع. انت مستعد؟ اوكي كفو. زين هذا اللي شفتوه. ويت عود الصوص الصح. هذه كميه الصوص اللي اعطانا اياها مع 23 بوكس. زين طبعا ابين 22 بوكس توتال الناجتس 198 يعني حروه ال 200. خلينا نقول 200 وانا كلت واحده. شايب هني راح ياكل كله واحده. صاروا كم الحين؟ 197. اوكي يلا الحين بنبلش. بنحط تايم بس قبل لا نبلش التايمر. انزين هل بيسوي فوكس ولا ما بيسوي فوكس؟ حلو. لا يسوي فوكس. اوكي كم دقيقه بنخلص هذا؟ 10 مستحيل 15 دقيقه. انا نعطي نفسنا 10 دقائق. التحدي 10 دقائق كافي كلنا. اول شيء خلينا نفضي. هذه يبي لها تصوير سناب. شايب موجود وراح ياكل معانا ولكن ما راح يطلع بالكاميرا. هذا الصوص يا جماعه اللي يبي انواع وايد. سويت تشيلي انواع وايد كلها باربيكيو تشيلي. اوكي نوعين ما ادري قاعد اشوف الوان انا. ستارت. بس بلش كانوا؟ بسم الله. اقول كان عظم. مش شباكنا واحد. تبي تاكل اصغر لازم تسوي حركه مالك. 2 حبتين مع بعض. توقعون خلص تحدي. عشان نحس ان احنا خلصنا شيء خلينا ناكل هذا نخلصه بعدين نبلش هذا. يلا لا مجيعة. 3 والله ما مستحيل انا صحاوي. 5 1 2 3 4 5 6. انت كم حطيت؟ 5 هذه 6 بدون صوص. دقائق. اتوقع بعد الفيديو هذا انت راح تطلب تشيكن ناجتس، راح تروح ماكدونالدز اتوقع.
بقى ثنتين هنا بالصحن هذا. مفهوم. اوبا هذا. انا ما بلشت تيوع. بلاش تيوع. ايش قاعد تسوي الحين؟ قاعد تركض؟ بلشت اشبع. يا جماعة والله هذه أول مرة أشوف العجة كذا. لا الله الحين يوقف. ما شاء الله. زين ما يصير ناخذ بريك؟ 10 دقائق. يلا فوكس الله يخليك. تكفى. الله يرضى عليك. 10 دقائق، مرة 10 دقائق وللحين بطل ستوب. يلا خلي 20 دقيقة والحين هاف تايم. زين لا ليش ستوب كمل. اوكي. ونشوف احنا نخلصها أوكي. ايش كثر. الوقت داير. بنشوف ليه متى راح نخلص. ولكن تشالنج 10 دقائق خلاص. خسرنا. ماكو اي مشكلة. الحين خسرنا رسمي خسرنا. كمل يلا. كمل خلينا ناخذ نفس. لا مفيش نفس عشان نخلص. الكتاكيت. اوكي. هجوم الكتاكيت. ايه رايك نكنسل التشالنج ونضحك على الناس؟ زمان ده ولا ايه؟ يا جدعان بريك استراحة محار. يلا استراحة محارب. الحين اغني لكم اغنية كتكوت ضعيف الجناح. تبي اطلع الاكل؟ يلا نقدر. او ما نقدر. مين بياكل بطايق؟ هو احنا ناكل كثير باقي 61 حبة يا جماعة. 61 حبة. يعني طيرنا 130. حلو رقم. قوي الرقم بس لازم نخلص. شلون يعني؟ عندي مو عارفة بس خلاص. زين لحظة كم توتال 130 نوصلهم 150 بعدين بقى 20 بس خلاص ال 50 نوزع. وزعوا. نخسر تحديات. ما راح اسوي بعد تحدي اكثر مستحيل. اصلا انا مسوي رجيم عشان كذي. صح النداف؟ ايه احنا مسويين ايه احنا ما ناكل اكل مو زين. نحب حالات التحدي اللي قبله نضحك نشرب ماي وتفل بوي بويك وبوي نداف. النداف تفل بويك غسل لحيتك. حبيبي قاعد تكاثرون عدوا مرة ثانية شطوا صاروا 70. قام يزيدون احنا قاعد ناكل بس مو قاعد يقل العدد. اوه مو قادر. ايش فيكم قاعد تضحكون؟ اوه يلا بقى شوي. يلا كل واحد اثنين. خلص بسرعة كل واحد اثنين وانا واحدة يلا. بسرعة. اعطوني خلي كل واحد اعطوني واحدة. يلا خذ واحدة يلا. عطني واحدة. يلا بسرعة. عطني واحدة. أم شنو هذه؟ عطني. خلنا ناكل. ادي الثانية اللي شايف خلاص. احسنتوا يا شباب احسنتوا خلصنا. بس بقى ثنتين. يلا اكلك شايب. تعال قرب. اعطني حجك. لا في اثنين مين هياخذهم بسرعة؟ اي قرب. اي صبع زين. مين هياخذهم؟ هذه ثنتين بسرعة. الوحش منو الوحش؟ يلا هو مو قاعد خلاص خلصنا التحدي راح نفوز. حط براس النداف. خبط شنو هذا؟ خبط واضرب. خبط واضرب. اعوذ بالله. انقز. من الشيطان الرجيم. بسم يلا الله. بسرعة. كلام صدقك. والله شوف كل بس يلا. جوا قطيت النقي تو. كليتك كذا. طاح حجر. عاش النفخة. حاشك نفخه. يعني فزنا التحدي الثاني. ثاني فزنا. ايه 8 دقائق وشيء. فزنا. يعني اول ب10 دقائق ما صارت ولكن نخلص النقتس كله احنا قدها عشان الجوع بيجي بعدين. اي وما ادري متوهق الحين شنو اقول؟ ها؟ اعترف عن الخطيئة. نعترف بالخطيئة. بعد احط هذه ماني قادر. لا انا اقول نكسر القانون كله احنا نخشهم ونقول ها شبعنا زين بعدها بعد نهاية الفيديو نطلع العلب ان احنا خشينا كلهم عندي. يلا
هذه خلف الكوافيس. فيهم يبون حطوا منهم. اي كوافيس هذا. هذا البوكس الاول. يعني كلوا 100. قلت لهم 100 كافي 100. ياب انت الوحيد. 100. انت قلت 300 حتى 150 زين. لا 200 نبي 300 والله عاد كانوا 300 تصدق؟ احنا قلنا شيء. ليش مسوي نفسك ميت؟ خلاص اعترفنا حق الناس. عرفنا شو احنا 200 قبل ما نعترف. هو خلاص هو جد ان احنا مفولين ولكن خلاص هذا اللي صار يا جماعه. هذول اللي بقوا طلعنا موكله. 2 3 احنا على اخر 10 دقائق قاعد نشارك بنقط واحده. تقريبا لحظه 7 هذول بعد في غيرهم 3 صح؟ ما قدرنا نخلصهم كلهم كلينا تقريبا 140 صح؟ 100 وكم؟ 140 حبه انزين. ما الحين بنشوف الفيديو كلنا مع بعض او بالفيديو انتم قولوا بالكومنتات كتبوا منو اكثر واحد كله فينا. انا اكثر واحد كله فينا. حبيبي انا قاعد هني ساكت قاعد. نداف دومه سايلنت بدد لي. اسباني زين. شايب طبعا مو مبين انه شنو كله وما كله حتى احنا شاكين انه كان قاعد ياكل معانا زين. شنو الكومنت مالك على اليسار؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ليش؟ عطنا كلينكس. والله يسامحك كذا هيك. بس عندي كلمه واحده بعد كذا مش ناخذ افكار من دعيج لان دعيج والله بهدلنا النهارده بهدلنا متغدين 15 مره النهارده ليه يلا هذا احنا بعد الخساره. زين حلو. عشان اكون صريح معاكم كان في تحديين سويناهم. الاول ان نخلص التحدي او نخلص التشيكن ناجتس كلهم ب10 دقائق والامانه وي فيلد ما عرفنا نكمل. شبع هذا الاخ وانا شبعت كلنا شبعنا. طبعا الاخ هني اللي ورا شايب ما قدرنا. التحدي الثاني شنو كان؟ انه اوكي 20 دقيقه لا مو حتى مو 20 الوقت مفتوح. خلينا نشوف متى راح نخلص وهم ما قدرنا. فشل هدك من هذا الغاء القوانين. شنو مالك من الاول خلها 150 مو مشكله هذه احنا سويناها من الاخر بدافع التسليه نستانس مع بعض واستانسنا وكنا يواعى اصلا وكلينا الحمد لله الله يزيد النعمه. وطبعا شنو صار هني عندنا جمعنا كل الزايد. شنو في داخله شوف بطل فرايز الناجتس في يعني الاشياء اللي تمت كانوا موجودين. الحين بنروح لكن اللي ظل ما راح ينكب عشان الناس لا يفكروا ان احنا طلبنا زياده وكبينا اللي ظل في الاكل. فهلا راح نطلع نوزع الاكل اللي ظل معانا ونشوف اللي محتاجين مثلا الناس اللي في محطات البنزين تعاون اللي بالشارع المنظف مالت النظافه ومالت البنزين نروح هناك نوزع الاكل وبس. هذا كان كل شيء. اتمنى التحدي هذا يكون عجبكم. هذه اول واخر مره نسوي تحدي اكل لان احنا ما ناكل كلش. زين يلا يعطيكم الف عافيه ولا تنسون لايك وسبسكرايب وشير لهذا الفيديو. نشوفكم بتحدي جديد ان شاء الله الاسبوع الجاي. بيس. ما سويت هذه اي لحظه لا عشانك بس ما راح انساها. يلا عشان بس خلاص لا سمعت. بيس. اوكي وصلنا المحطة الحين وراح نعطي العمال التشيس. السلام عليكم بالعافيه ادعي لي تكبر. ثانك يو باي. مرتاح ضميرك النداف؟ اي ارتاح. شايب مرتاح؟ بس تكفى لا تجي طال الاكل. زين لحظه عشان خذينا علبه على الاقل ناكل نطقطق شويه. ما ابي اشوف ما اشوف شحات عندك. بس خلاص ناجتس اتوقع لي سنه قدام ما راح اكل. اوه ماي جاد وات از ذس؟ اوه سم تشيكن ناجتس